Recette نا اليوم تجي من الجنوب التونسي، المطبقة معشوقة التوانسة الكل من الكبير للصغير. بسم الله. بنة. 500 جرام سميد أرطب، عليهم غرفة ملح، وباش نعجنوه بالماء الدافي حتى لين تعطينا عجينة طرية كيما هكا. نخليوها ترتاح شوية. نتعداو لل farce متاعنا. هوني عندي 4 قرون فلفل حارين هرستهم مع راس ثوم. ناخذ القلايه، نحطوا فيها الزيت، برشا بصل اخضر، بعد ما يتقلى نزيدوا الفلفل والثوم اللي هرسناهم، نزيدوا مغرفه طماطم، هريسه عربي وشوية شحم، تابلو كرويه، ملح وفلفل الاكحل. نخليوها تتقلى مليح حتى يذوب الشحم، ومن بعد ما تتقلى بالباهي نزيدوا المعدنوس نتاعنا. وهنا نتعداو للعجينه. بعد ما ارتاحت نقرصوها كي من هكايا ونحطوا شوية زيت على plan de travail، نحلوا الكعيبات على الكبر اللي تحبوه. بالنسبة لي انا عملت زوز انواع، واحدة تكون كي من هكايا صغيره، وعملت زاده موديل اخر خبزه فوق خبزه. سكروهم مليح باش ما تخرجش ال farce، وطيبوهم على نار تكون متوسطه باش العجينة نتاعنا تطيب مليح مليح.